السلام عليكم. ايوا ان شاء الله غادي ندوي على الاكزرسيس الثاني بالنسبه للبارتي ان ديال لي رياكسيون دو سبستيسيون نيكليوفيل. بالنسبه للاكزرسيس 2 قالك on fait réagir à froid le 2R bromométhane avec l'azote NaOH et nous avons constaté que la vitesse croît au fur et à mesure que la concentration de l'azote augmente. بالنسبه للتمرين هذا شنو عطاني؟ الميليو اللي خدام فيه فخواد. اول حاجه غادي نشوف هي انني خصني نحدد نعرف الميليو فاش خدام. الميليو اللي خدام فيه هو فخواد، دونك مادام ميليو فخواد دونك يجي رياكسيون سبستيسيون نيكليوفيل. لحد الان عرفت بلي راه رياكسيون سبستيسيون نيكليوفيل، حيت الفرق ما بين رياكسيون سبستيسيون نيكليوفيل و اليميناسيون. الاليميناسيون كتخدم في ميليو شود اللي كتكون فيه الحراره بزاف دلتا كيكون شوفي، وبالنسبه للميليو فخواد كنخدم في هذه رياكسيون ديال لي سبستيسيون نيكليوفيل سواء اس ان ا ولا اس ان 2. ولكن شكون اللي كيبين لي بلي راه هاد الرياكسيون راهي اس ان ولا اس ان 2؟ بالنسبه ل اس ان 2 شنو عارفين على بلي راه كتكون في ان سول ايطاب، كيكون الفيتاس ديالها كيكون غابيد يعني طالع، وكيكون الكونسونطراسيون ديالها اوغمونط. وبالنسبه ل اس ان 1 بالنسبه ل اس ان 1 كتكون كدوز جوج ديال لي زيتاب، وكيكون الفيتاس ديالها لونط، كيكون الكونسونطراسيون اون اكسي ولا ما كيهمنيش نسمع كونسونطراسيون، خاص اما يكون اون اكسي ولا ديميني. المهم بالنسبه لهاد لاصود اللي عاطينا السولفون اللي هو ان او اش اللي غادي نطبق على جوج ار بروموبيتان. شنو كتعني ديك جوج ار بالضبط؟ يعني ان داك الكومبوزي اللي غادي تحط خاص تحطو اون كونفيغوراسيون ار جوج تابعه للسبستيتيون اللي هو برومو، يعني الكربون اللي لاصق فيه برومو هو جوج. ولكن ار شنو كتعني ليها ار؟ ان داك الكومبوزي خاصك تحطو داك الرياكتيف خاصك تحطو اون كونفيغوراسيون ار. وقال لك بلي راه لا فيتاس ديال هاد الرياكسيون طالعه. اول حاجه لا فيتاس طالعه كخوا donc la concentration augmente عندك الفيتاس والكونسونطراسيون طالعين. donc est une réaction substitution nucléophile SN2. علاش؟ الا كانت الفيتاس غادا وكتزاد شنو كيعطيني ليا؟ كاين ليا بلي راه الفيتاس غابيد. مادام الفيتاس غابيد والكونسونطراسيون ديال لاصود اللي هو سولفون اوغمونط، هذا كيبين ليا بلي est une réaction d'ordre 2. أول سؤال قال لي دوني l'expression de la vitesse de la réaction وعلى لي جاوب جوستيفي فوتر ريبونس. انا شنو عندي قلنا بلي راه داك بي ار لاصقه في الكربون تاني هي الفورمي سومي ديفلوبي ديالها. شنو التعريف ديالها؟ غنقول لي اول حاجه غنذكر ليه الميليو، غنقول ليه اون رياجي اون ميليو فخوات. ولا فيتاس كيفاش دايره؟ لا فيتاس كخوا يعني طالع كرواسون et la concentration ديال l'azote augmente. Donc est une réaction substitution nucléophile d'ordre 2. إلا كانت réaction substitution nucléophile d'ordre 2 donc حتى الفيتاس غادي يكون d'ordre 2. دونك الفيتاس شنو كيساوي ك فوا الكونسونطراسيون ديال السولفون اللي عطاوني هما، يعني ان او اش اللي هو ناخد منه اش او موان هو النيكليوفيل ديالي فوا الكونسونطراسيون ديال السبسترات. شنو هو السبسترات؟ السبسترات هو الكومبوزي انيسيال اللي كيعطيوني اللي كنبدا به، هو اللي كندير هو السبسترات هو اللي كنديرو في ليكسبرسيون ديال الفيتاس. دونك كل كونسونطراسيون كيكون لوردر ديالو واحد، دونك الا جمعتيهم بجوج غيعطوك اوردر 2. دونك لا فيتاس في هاد الحاله اوردر 2. علاش؟ حيت عندي رياكسيون سبستيسيون نيكليوفيل 2. غندوزو بالنسبه للسؤال الثاني. قال لك اون يوتيليز دي ريبريزونطاسيون بروجيكتيف، يعني نخدم بكام باش نعطيه الميكانيزم ديكريغ لو ميكانيزم. عندي رياكسيون سبستيسيون نيكليوفيل اس ان 2. انا شنو عارف بلي رياكسيون سبستيسيون نيكليوفيل اس ان 2 كدوز في ان سول ايطاب، يعني ايطاب في نفس اللحظه فاش كتاتاكي بالنيكليوفيل كيغادر الجروب مو بارطون وكيتكون ليها الفورماسيون ديال ليزون ما بين الكربون والنيكليوفيل اللي دخل ليها اللي ترياجا ليا مع الكومبوزي ديال. عطيني ديك جوج ار وقال لي الريبريزونطاسيون خاصو يكون اون غرام. دونك الكومبوزي اللي غادي نحط في هاد الحاله هادي خاصني نحط الكومبوزي الرياكتيف اللي غادي نخدم به في هاد الحاله هادي خاصني نحطو كونفيغوراسيون ار، حيت هو فارضها لي عاطيني جوج ار بروموبيتان. دونك حتى الرياكتيف اللي غادي نحط خاصني نحطو كونفيغوراسيون ار. لاحظتو كاين هنا بي ار سي دو ا 5 هي الثاني و سي اش 3 هو الثالث، و اش كاينه في بوزيسيون اوناريير في بوزيسيون ديالها 4. دونك الا جينا درنا الفلاش غادي تبان ليا بلي غادي مع عقارب الساعه، مادام غادي مع عقارب الساعه دونك ار.
هاد ليطاب قلنا ان سول ايطاب، كتكون ايطاب اللي هي غابيد بالنسبه لي رياكسيون سبستيسيون نيكليوفيل اس ان 2. شنو قلنا على بلي راه في اللحظه فاش اتاكي النيكليوفيل عندي في هاد الحاله هو او اش، في اللحظه ديال او اش كيضرب ليا الكربون كيغادر ليا بي ار، وكنرمز لهاد الايطاب ايطوال. علاش؟ حيت كتسمى ايطا دو ترانزيسيون، كتكون تري غابيد. الرياكتيف كان عندي 100% ار، غادي يعطيني 100% اس، يعني البرودوي اللي غادي يخرج ليا اس بلس ان ا. شنو اللي غادر ليا؟ كانت عندي ان اواج، دونك اواج تخليها مع سقف البرودوي دير لي فورماسيون ديال الكربون مع داك النيكليوفيل، و ان ا بقى ليا بي ار موان، دونك غتولي عندي بلس ان ا بي ار. عطاني رياكسيون عندي كربون اسيمتري. انا شنو عارف بالنسبه لاس ان اس ان؟ ملي كيكون عندي كربون اسيمتري كيعطيني واحد الميلونج غاسيميك 50% ار و 50% اس. ولا جا هو سولني قال لي واش رياكسيون ستيريو سبيسيفيك، كنقول ليه لا. بالنسبه لاس ان كنقول ليه ني با ستيريو سبيسيفيك. علاش؟ حيت عندي واحد الميلونج غاسيميك كيعطيني جوج ديال انونتيومير. بالنسبه لي رياكسيون سبستيسيون نيكليوفيل دور 2 اللي هي اس ان 2 كتكون رياكسيون ستيريو سبيسيفيك. علاش؟ كيكون عندي ان سول انونتيومير في الرياكتيف ياك، و حتى البرودوي كتعطيني ان سول انونتيومير. ما رياكسيون سبستيسيون نيكليوفيل اس ان 2 تعطيك جوج ديال الانونتيومير، جوج ديال البرودوي. ديما كتعطيك ان سول برودوي، وديما كيكون 100% ار ولا 100% اس. المهم الا كان عندها في حاله ديال الكربون اسيمتري، الا كان في حاله هاد الحاله اللي خدام فيها انا خدام في كربون اسيمتري اللي هو ار، كان عندي في الاول في الرياكتيف 100% ار، عطاني اش؟ عطاني 100% اس، يعني توتالمون اس.